يا رحمن يا ستير يا جبار يا قهار يا غفار يا تواب يا وهاب يا رزاق يا عليم يا غافر للعباد في ليلة نصف من شعبان. اللهم اغفر ذنوبنا في هذا الليلة واجعلنا من التائبين. اللهم اجعلنا من التائبين واجعلنا من عبادك الذين أنت تتوب عليهم ليلا ونهارا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا. اللهم يسر حسابنا ويمن كتابنا، واللهم اشرح صدورنا ونور أبصارنا ويمن كتابنا يا الله. اللهم إنا نسألك في هذا الليلة ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا وشفيته، ولا مبتلا إلا وعافيته وهديته يا رب العالمين. اللهم يا رب لا نسألك الفتح والنصر والمبين. اللهم إنك أنت الحق ولقائك حق والجنة حق والنبيون حق والنبي صلى الله عليه وسلم حق والرسل حق والساعة حق والإجابة إليك حق. اللهم إنك أنت رب كل شيء، أنت رب العالمين. يا رب نسألك في هذا الليلة أن تعتق رقابنا من النار، ورقاب آبائنا من النار، ورقاب أخواتنا من النار، ورقاب معلمينا من النار، ورقاب معلماتنا من النار. اللهم اعتق رقاب كل من نحب يا ربنا من النار. اللهم اعتق رقاب كل من له حق علينا من النار. اللهم يا رب، اللهم اجعل لنا فرجا ونصرا ومبين. اللهم اعتق رقابنا جميعا من النار. اللهم يا رب لا تضع في هذا اليوم إلا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا رحم، ولا يا رب ميتا إلا ورحمته، ولا ميتا إلا ورحمته. اللهم في حق هذا الليلة النصف من شعبان اللهم بارك لنا فيها واجعلنا فيها من عبادك الذين أنت تنزل من السماء السابعة فتغفر ذنوبهم وتنقي قلوبهم وتيمن كتابهم. واللهم اجعلنا من عبادك السعداء ولا تجعلنا من عبادك الأشقاء. اللهم اجعلنا فيه من الذاللين. اللهم يا رب نسألك النصر المبين. اللهم إنا إليك تائبين، إليك راكعين، إليك خائفين، منك خائفين، منك يا رب لا نسألك إلا المغفرة، ولا نسألك إلا ولا نسألك إلا الرحمة، ولا نسألك إلا الهداية. اللهم يا رب لا نسألك إلا أن تعتق رقابنا من النار، ورقاب آبائنا من النار، ورقاب كل من نحبه من النار. اللهم صل على نبينا محمد في الأولين